السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة وصفات فريال. ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وصحتكم بخير. اذا كنتم من الزوار جدد في القناة ما تنساوش تابونيو وتفعلوا الجرس. Donc على بالي بلي طولت عليكم الغيبة هاد الخطرة، بصح جيت وجبت لكم هاد الكيكه. صدقوني كيكة بزاف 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 بنينه، تقدروا ديروها وتفرحوا بها اي انسان عزيز عليكم. اصلا درت لها لكم بالعاني بالشكل تاع القلب. Donc نقولوا بسم الله ونبداو في الفيديو ديالنا. اول حاجة حبيت نعطي لكم هاد l'astuce تاع الالومنيوم اللي ديروه من تحت en double، ديروا له هكذايا deux couches تاع الالومنيوم باش le gâteau تاعكم ما يتحرقش. Bien sûr كي يكون عندكم cerceau، اسمه ماشي moule، ديروا deux couches تاع الالومنيوم وحطوه فوق سنيوه. وبالنسبة للوصفه تاع la génoise كنت درتها لكم déjà من قبل ودرت لكم الطريقة كيفاش طيبوها. راح نخلي لكم المقادير كامل في صندوق الوصف. هنا حبيت تاني نوريكم هاد l'astuce كيفاش ديموليو le gâteau تاعكم، parce que بزاف يبعثوا لي يقولوا لي تعيشي كيفاش نحيتيها من le moule. Voilà، بهذه الطريقة تجوزو كامل موس ولا هكذايا spatule من les côtés وتنحيوها. Voilà، هاي ليك الكيكه تاعي كيفاش خرجت، هاي ليك la hauteur تاعها. قلت لكم راح نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. اذا عندكم اي سؤال ولا خلوه لي في les commentaires وان شاء الله راح نجاوبكم كامل. هنا عندي هذا ال coupe génoise، يعني spécial باش تقطعوا به les génoises، تقطعوه بالارتفاع اللي حبيتوه. واللي ما عندهاش هذاك تقدر دير هذه الطريقة، دير اي bouchon حباتو، يسمى على حسب الارتفاع اللي حباتو، وتقطع بهذه الطريقة. بالنسبة لي راح نقطع بهدايا parce que راني حابة les couches تاوعي يكونوا بزاف رقاق باش ندير بزاف les couches. شوفوا هنايا الطبقة شحال رقيقه. Voilà، donc نقطعو كامل la génoise ديالنا بهذه الطريقة، وحضروا هنايا في les coins هادوما باش ما يتكسروا لكمش. حطوا صبعكم من جهة وقطعوا من جهة. Voilà، بهذا الشكل ونكمل نقطع كامل la génoise ديالي. Voilà الطبقات اللي تحصلت عليهم كامل. Donc هنايا نروح نبدا الخدمة في نروح نبدا المونتاج عفوا. هنايا عندي كريمة الزبدة اللي كنت خدمتها معكم من قبل، كريمة زبدة سويسرية درتها بذوق شوكولا. راني نخلي لكم الرابط تاعها، يعني ما حبيتش نعاود ندير لكم الطريقة parce que درتها من قبل في فيديو وحدها، juste زدت لها شوكولا دايبه، هذا مكان. هنا الطبقة الاولى نحطها في ال cerceau ونشربها كامل مليح بال sirop، وندير طبقه تاع كريمة الزبدة. بالنسبة لل sirop هو عبارة عن كاس ماء مع 3 كيسان سكر، عفوا كاس سكر مع 3 كيسان ماء. يعني نزرب لكم شوية باش ما نطولكمش الفيديو. ال sirop ديروه يغلي حوالي 5 دقائق وطفيو عليه، بعد زيدوا له l'extrait اللي حبيتوه. هنا ندير طبقه تاع كريمة الزبدة نمشيها مليح، بعد ندير المكسرات تاوعي. ومن الاحسن كل ما تكثروا في المكسرات وديروا نوعية مليحة le gâteau تاعكم راح يجيكم بنين. مور ما درت كامل كمية تاع الجوز راح نزيد هنا كمية تاع الكراميل. بالنسبة للكراميل اللي يقولوا لي نديروها في الدار ولا انا ما نديرهاش في الدار، ما تساعدنيش، يعني تعييني وتزيد لي خدمة اكثر. Je préfère نشريها من برا. بالنسبة شغل نشري هادوك اللي تباعوا واجدين. Voilà، مور ما درت الطبقة تاع الكراميل نزيد ندير طبقه تاع الجينواز ونشربها كيف كيف نفس الطريقة، ونزيد ندير طبقه تاع كريمة الزبدة. من بعد هنايا ندير هاد le fourrage تاع الفراوله. ديروا نتوما واش حبيتو، فراوله ولا فرومبواز ولا راهم فيهم بزاف اذواق، صدقوني هادو بزاف بنان. بصراحة الذوق الوحيد اللي ما عجبنيش هو الذوق تاع ال citron، sinon الاخرين كامل بنان. وهذه اذواق يسمى يقدروا تلقاو عباد يعجبهم تاع ال citron عادي. انا مور ما درت طبقه مليحة تاع ال fourrage هذا كيف كيف نزيد طبقه تاع جينواز ونشربها، ونزيد ندير طبقه تاع كريمة الزبدة، ومن الفوق نزيد لها chocolat tartiné. كل ما قلت لكم كل ما تخيروا حاجة بنينه ديروها لداخل راح يجي le gâteau تاعكم بنين، كل ما ديروا كمية كبيرة كيف كيف راح يجيكم بنين. شوفوا شوكولا شحال راني ندير، راني نكثر باش تحسوا les saveurs هادوك تاع كي تكونوا تاكلوا. من بعد ما درت chocolat tartiné نزيد طبقه تاع الجينواز تاعي. وبالنسبة للطبقة الاخرى تاع الكريمة ما درت لها والو، درتها كريمة simple برك ما لها والو. كيف كيف زدت طبقه من الفوق وشربتها، وحنغطيها ب papier film وندخلها ال congélateur. دخلوها على الاقل 6 سوايع، يعني كي تحطوا صبعكم من الفوق تلقاو la génoise تاعكم جامدة تقدروا تفينيوها. من بعد هنايا باش نجي نديمولي le gâteau تاعي، soit تخدموا ب chalumeau هكذايا بهذه الطريقة ولا بالسيشوار. بالنسبة ليا راني نخدم بال séchoir parce que chalumeau تاعي تخسر، donc مازال ما شريتش واحد. Voilà، ندير هكذا كامل، نسخن كامل les côtés بال séchoir ونطلع ال cerceau تاعي راح يخرج facilement. من بعد نجيب هنايا كيف كيف كريمة زبدة سويسرية اللي كنت درتها بذوق الفانيليا، قلت لكم نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. Voilà، نمشيها هكا بهذه الطريقه. كما تقدروا تستعملوا la ganache montée. بالنسبة لطريقه la ganache montée تاني راني راح نخلي لكم الرابط تاعها تاني. ومن الاحسن ديروا la ganache montée ب chocolat blanc parce que يجيكم بزاف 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 بنين. يعني الناس اللي ما تحبش بزاف السكر تستعمل كريمة الزبدة خير وخير. كريمة الزبدة تجي ناقصه حلاوه، ماشي كيما la ganache montée، surtout la ganache montée كي تكون chocolat blanc تكون حلوة شوية زياده. donc من الاحسن هنا ديروا كريمة الزبده، واللي ما عندهمش مشكل مع الحلاوة ديروا la ganache montée. Voilà، بهذه الطريقة نغطيو كامل les côtés. كاين اللي يخدم ب la poche، كل واحد وطريقه تاعو. بالنسبة ليا انا je préfère نخدم هكذا ب la spatule، تسهل عليا الخدمه. هكذايا بهذه الطريقة نغلف كامل le gâteau تاعي، من بعد باش نبدا نليسي فيه. حاولوا ديروا طبقه تكون مليسيه كامل، يعني مستقيمه، niveau واحد من الفوق، ونبداو نديرو هكذايا بال côté. ومن الاحسن نقول لكم من الاحسن تستعملوا هكذايا هادو ما اللي تاع البلاستيك، parce que la finition تاعهم تكون خير وخير من تاع اللي يجو بالحديد، parce que تاع الحديد يتخبشوا شويه، يولوا le gâteau تاعكم ما يتفيناش مليح. Voilà، هكذا نعاودو، واذا لقينا فراغات كيف كيف نعاودو نعمروهم بهذه الطريقه، ونبقاو نليسيو في le gâteau تاعنا. كي نكملو نليسيو كامل le gâteau من les côtés، نزيدو نخدمو هذوك les parois اللي يكونوا من الفوق. Voilà، بهذا الشكل هكذايا. يعني حسيت روحي هدرت بزاف، mais ان شاء الله تكونوا فهمتوني برك. اللي ما فهمتش اي حاجة تخلي لي سؤال تاعها في ال commentaire، وباذن الله نجاوبكم كامل. هنايا عندي هاد ال glaçage تاع الشوكولا، كيف كيف كنت درتو معاكم في الوصفة تاع les tranches chocolat. كيف كيف نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. درتو هنايا في la poche وخليته يعني برد شويه، ما استعملتوش وهو سخون، ودرتو بهذه الطريقة يعني باش ما يحبطليش كامل لتحت. ندير هكذايا من les côtés، ندير الجريب تاعي، وكي نكمل نديرو من les côtés كاع باش نعاود ندير من الفوق ونمشيه غير بشويه. هنا تقدروا ديروا la ganache كيف كيف، la ganache au chocolat اللي تغلفوا بها قبل la pâte à sucre تستعملوها بهذه الطريقه. Sinon تقدروا ديروا ال glaçage اللي درتو معاكم في الوصفة تاع les tranches. من الاحسن ديروا le glaçage خير. راح نخلي لكم رابط في صندوق الوصف. يعني ما حبيتش نكثر parce que كلشي راني درتهم قبل، ما حبيتش نعاود ندير كلش في la vidéo باش ما تجيش بزاف طويلة وما تكرهوش. سما اذا نتوما شوفوا الطريقه، واذا حبيتوا ديروا اي حاجة تلقاو الرابط تاعها في صندوق الوصف. اللي ما تعرفش تخرج صندوق الوصف تضغط على عنوان الفيديو برك راح يخرج لها، يعني يخرج لها من تحت. Voilà، هكذا نكمل نليسي ال glaçage تاعي. من بعد الباقي تاع الكريمة نديرها في la poche بهاد la douille، ونخدم بهاد الطريقة كيما الطريقة اللي تخدموا بها les petits fours، هكذا بهذا الشكل. هنايا كنت نخمم est-ce que نكمل كامل le gâteau هكذايا ولا ندير نص، ومن بعدها قلت ندير كامل le gâteau خير وخير. Voilà، بهذا الشكل. يعني اني حابة ندير décor simple برك هكايا، ونزيد شوية من تحت. هنايا تقدروا ديروا كريمة الزبدة ولا شونتيي، يعني كما تحبوا. وبالنسبة للديكور قلت لكم دائما يبقى اختياري، كل وحده والذوق تاعها. Les clients تاني كل واحد والذوق تاعو. بالنسبة لي هنا يعني ديكوري بها شوية هكا ب les fraises، يعني قطعتهم على زوج. و toujours نقول لكم الفاكهة soit les fraises ولا اي حاجة باش ما تفسدش كي تحطوها هكذايا فوق le gâteau، يعني le temps اللي جيتيها لل client تاعكم ولا le temps اللي تكونسوميوها، ديروا لها طبقه خفيفة تاع la gelée من الفوق، يعني مور ما تحطوها كامل ديروا لها طبقه تاع la gelée. بالنسبة يعني ما خرجتليش في الفيديو، نسيت ما صورتهاش. ممكن نقول لكم ديروا طبقه تاع la gelée، طبقه خفيفة غير بال pinceau، ومشيوها في les fruits تاعكم. هنا راح ندير لمسه خفيفة برك ب la feuille d'or هكذايا، يعني حاجة بسيطة برك وشابه. وصدقوني كل ما تغنجقوا ديروا بزاف عفايس يجيكم le gâteau ماشي شباب. اذا هنا لحقنا لنهاية تاع الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، نتمنى تجربوها وتشاركونا طريقتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش ديروا j'aime. نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين باذن الله، واذا عندكم اي استفسار خلوه لي في les commentaires. مع السلامه.